عليكم غوالي، فيديو جديد بسوق مريدي. لا تنسونا باللايك والاشتراك، ربي يحفظ الجميع. قناة محمد تيفي، سوق مريدي في بغداد، منطقة المدينة. مشاهدة ممتعة. الله يساعدك حبيبي. وحده ويا بلبل هدية. بيش هذا؟ 15. ربي يرزقك حبيبي الغالي ابو فاطمة الذهب. وهذني 13. زوج على 13. هاي طير الحب. تسلم ابو فاطمة الغالي حبيبي انت. هلا ابو فاطمة، قواهم الله. شلون الصحة؟ شلونكم زينين؟ عندنا هنا يوم حمودي طيب. شلون الصحة؟ شلونك؟ عراقي اليف. اي سعر 50 وبي مجال. 50 وبي مجال. شوفوا ايش حالاته. وهذا بندوق 90. هذا ب 90. وهاي الكناريات مال حسن ذني على 45. على 45 مع القفاص. ايه. وهسه نطب للمحل يم حسن نشوفكم باقي انواع الكناريات اللي عنده. فحل على 45. متابعينك يدللون. ذهب صافي حبيبي، تحياتي لك والحسن ابو فلاح. بيد ذني حبيبي 30 هن والقفص ذني طواره حبيبي. حياهم الله. ذهب قواك الله عم ابو محمد غالي، مرتاح ان شاء الله. هاي البلابل انواع يم الحج الطيب ابو محمد. على ايش قد؟ هذا 100. هذا 100. طواره اليفات شو تريدون موجود. نثايه وفحله. بيش هاي؟ 50. هاي ب 50. هذا ب 60. هذا ب 60. 75. 75. هذا طوار 125. هذا 125. هذا 100. هذا 100. هذا بيش حبيبي؟ مخليه ورايح ان شاء الله بالسعر تتمناه. كناريات مالاتك على ايش قد؟ على 45. كناري احمر على 45,000 يم الحج الطيب ابو محمد. فول تغريد، بس هو اختصاص بالبلابل اخواننا الاعزاء، اختصاص بالبلابل ابو محمد. 10 على 10. البلبل على 10,000، بلابل وحشيات الواحد على 10,000 يم علاوي ابو البلابل. بلابل الواحد على 10,000 يم علاوي ابو البلابل. نور علاوي حبيبي. شك على 15. بصراوي هذا شنو؟ بلبل بصراوي على 15. هذا على 15,000 وهذا على 10,000. شلون اخبارك اخوي؟ حبيبي ليش هذا الافريقي؟ الله يحفظك. 85. 85 درة افريقية ما معروفة، نثية فعل بعدها. عاشت ايدك. ذني فناجس. ثلاث طوائر جامبو ذني. اي ثلاث طوائر وهذا الفعل شوية رجل، المهم هسه طلع منه. عاشت ايدك. هذول الزوج ب 25 طوائر. 15. زوج على 15,000. جرمو ريمبو تركيبه زوج ب 15. ربي يرزقك يا غالي. شكرا مصطفى حبيبي. حبيبي محمد. 75 محمد. البلبل على 75,000، بلابل الاف وتغريد الواحد 75,000. ليش الغنادير؟ على 45 خالد. الزوج 45. هاي الغنادير. الغنادير الزوج على 45,000. والكوكتيلات؟ كوكتيلات على 30. اثنينهم ب 30؟ زوج تك ب 30. تك ب 30. اليفات ذني؟ اليفات لو وحشيات. هذا ب 125 تفجير عراقي. احسنت. اصله افريقي. ذهب. هلا حبيبي قواك الله اخوي. بلابل ذني على 20. تك على 20؟ تك على 20 بمجال من جماعة محمد. تسلم يا ذهب صافي. اللي يجون خير وبركة وعلى راسنا. رحمة على والديك. والديك قلبه حمود الغالي ذهب. استاذ محمد. قواهم الله. طيبين الله يحفظكم. نشكرك على هذا المحتوى الجميل. خدمة طيبين أنا. وهذا اخونا الغالي ربي يرزقه. بيش الشاحنة؟ على 5. امازون؟ هذا مال باله امازون. على 5 امازون هاي، ربي يرزقك حبيبي. منورين شباب قواهم الله، شو الصحة؟ الله يحفظك. هاي الزوج ب 50,000. هذني ب 50,000. تك ب 25. اي تك ب 25. عاشت ايدك اخوي، هذني جاوة. هذني ب 35 جاوة. تك على 15. تك ب 15. مال ديالة. انت هم مال ديالة حبيبي. 15 الزوج. الزوج على 15,000 سبايس فينش. تحياتنا لاخونا الطيب عبد الله الذهب. ذهب عبد الله اخوي ربي يرزقك. مال لا شباب. ليش هذا؟ هذا 35 هو القفص. لونك شاير؟ عاشت ايدك. هذا المخلف ببيش؟ 10,000. هذا ب 10 بلبل مخلف. هذا ب 75,000 بلبل اليف. سوق مريدي جميع ايام الاسبوع اخواننا الاعزاء، من الساعة 3 لحد الساعة 7 جميع ايام الاسبوع. مشاهده ممتعة. هذا سوق الدجاج وهاي الوقفة مال الحمام. 10 لاني ب20 دجاجه مضرب بهاراتي والديش عربي مخلف ب20 ذني ب20,000 ديش عربي والدجاجه مضربه بهاراتي. ليش هاي؟ هاي ب 15 نقشه بورسلان هاي. هذني اثنينهم ب 15، هذني اثنينهم ب 15 برقيبه. هذني ب 20، هاي ب 15، وذني اثنينهم ب 15. هذني ب 30. هذني ب 30. تسلم حبيبي وغالي، انت رحمه على والديك، كرار مرزوق ان شاء الله. هذني ب 40,000، هذني ب 40,000. كوجن مقلب الريش مالته، هذا كوجن نقره هذا يسموه. هذني 140,000. اسباني سبرايت نمري 140,000. ذني حبيبي هذني ب 75، هذني ب 75 وايت بلتم تركيه بيضة. ذني ب 75، ذني 140، ذني سيد بيض. ذني حبيبي ال black، هذني 100 black بلتم تركيه بيضة اسبانيات. ومرزوقين ان شاء الله شباب، انا بخدمتكم. هاي ب 20، وهذا الكوجن هذا ب 20، والفروجات حبيبي هذني الزوج ب 20 فروجات. 100 المتابعين. هذني 100,000، العدد 6 100,000، العدد 6 100,000. عربيات دجاج العربي هذني 100,000، العدد 6. مصطفى اخونا الطيب قواك الله، شلون صحتك؟ على ايش قد؟ زوج على 7,000. بينات البيوت من الدجاجات. هلا حبيبي قواك الله. صار تدلل انت ومصطفى تدلل. زوج على 7,000 دني. بينات الديوشه من الدجاجة. وهذا اخونا الغالي منور حبيبي، منور انت والارنب. الارنب على ايش قد مصطفى؟ الارنب على 5,000. هاي الارانب الواحد على 5,000، الزوج ب 10، وهذا اللي ب 20 كوجنات صغار. حبيبي مصطفى عوف التليفون فدوه وروح لك. ليش البزونه؟ على 50 حمولي. قطع على 50,000. منورين شباب ربي يحفظكم، على الراس شباب. هلا حبيبي شلونك اخويا؟ عيني هاي القطط على ايش قد ذني مصطفى؟ على 50. قطع على 50,000. وذني الكبار؟ 150 زوج. اثنينهم 150؟ نثيه وفحال؟ نثيه وفحال. نثيه وفحال عاش ايدك. هاي القطة ملايه مضربه بملايه يم اخونا طيب مصطفى. عاش ايدك يا غالي. هلا عمي، هلا ومرحبا، رحمه على والديك يا طيب. هلا باخويا. منورين شباب طيبين الله يحفظكم قلبي، الله يخليكم. على راسي، على راسي حبيبي. يلا مصطفى عيني حول لنا هناك. ليش هذا؟ 50. هذا ب 50، هذا ب 50,000 تريري فرنسي. هلا وعمو حبيبي، هلا حبيبي مصطفى. هذني ب 30. كل شيء تلقون يم مصطفى، بزازين، كلاب، قطط، باط، فراخ، شو تريدون؟ ارانب. حبيبي مصطفى البشات على ايش قد؟ والبطاط؟ بطاط الزوج 45، والبشات لاني مخاليف الزوج على 12. تسلم حبيبي مصطفى. لاني الزوج ب 10. تدللون مصطفى حبيبي. منور يا طيب اخوي، على راسي. تدللون شباب، تدللون. هذا سوق مريدي، سوق العالم الطيبة. هلا حبيبي قواك الله اخوي، هلا بالطيب. منورين شباب الله يحفظكم قلبي. ليش هذا البلبل؟ 15,000. حبيبي انت فدوى قلبك. هلا بالشباب الطيبين. ديك على 15، ديك على 15. هاي ديوك العربيات. شيل بيدك بلا زحمة، شيل بيدك. بيد ذني حبيبي؟ 25. على 25. هذا ب 25 والدجاجه 15. دجاجه ب 15. تسلم حبيبي، رحم الله والديك حبيب قلبي انت. ليش ال fire finish؟ الزوج على 20. fire finish الزوج على 20,000. تسلم يا غالي. حبيبي انت. حبيبي ابو زينب، الله يساعدك اخوي، شلون اخبارك؟ بيت ذني؟ هذا ب 40 ابو جاسم. هذني ب 40. ابو رقيبه ب 40,000. يم اخونا الطيب عقيل ابو زينب، زوج 25. يم 25. هذني ب 25. عاشتي لك حبيبي عقيل الذهب. هذا بيش الحبحاب هذا؟ 15. هذا ب 15 حبحاب كويتي. والبورسلان ذني؟ هذول ب 30 زوج. اثنينهم ب 30؟ زوجهم ب 30. تسلم حبيبي ابو زينب الغالي. دجاجه كاركه عندنا؟ اي شوفنا اياها؟ هاي ب 30 كبس. هاي الموسم هسه مال تكريك مال دجاج. تسلم حبيبي ابو زينب الغالي، رحمه على والديك اخوي، ربي يرزقك. على ايش قد حبيبي؟ ب 20 والبشر ب 10. سيفس 25. دجاج على 15. دجاج الزوج ب 30. هلا حبيبي. زوج ب 40 هاي البطاط. والدجاج الزوج على 30. البشات بيش قلت لي؟ ب 20. بشات الزوج ب 20. والبسيفس؟ البسيفس 25. البسيفس هاي النثيه ب 25. الشخضيري الزوج ب 30. هلا حبيبي شلونك؟ اخوي ذني 150. هراتي تركي 150,000. دجاجتين وديج 150,000. الغزل. اي حبيبي يوم الجمعة ان شاء الله بسوق الغزل تدلل، تدلل اخوي. ذني هراتيات تركيات. تدلل حبيب قلبي. هذا ب 2000 وهذا ب 5. هذا تار رس قديم رماني. هذا باحمر. ذني الحمر بيش اخوي؟ 12. هذني ب 12 الحمر. زوجهم 12,000. على ايش قد؟ تور الزوج ب5. تور الزوج ب5. زاجل ب 2000 والتور الزوج ب5. بيش الهنداويات؟ 15. حبيبي الغالي قواك الله. هاي ب 15. هاي ب 15,000 طيره هنداويه. هنداويات على 20. زوج على 20. زوج على 20. الرواهب ذن ب 40. هنا ايتك على 20. بس الهنداويات الزوج ب 20. نعم حبيبي. ذهب. تك ب 20، الهنداويات الزوج ب 20، وذني اخوي؟ ذن 40. هذني ب 40، التك ب 20. تك ب 20 والتك ب 10. على 10,000 ذني، زوج ب 20 وبيهم مجال، بيهم كعكلات، بيهم لبخ، بيهم رز قديم، اي تك على 10، الزوج ب 20. تك على 10، زوج ب 20 ذني. هذني ب 20، وهاي وحدها ب 20، وهاي وحدها ب 15. ذني ب 20، هاي وحدها ب 20، وهاي وحدها ب 15. بصاروه ب 10، والتور الزوج ب 7. هاي الزواج للتك على 5000. زواج للتك على 5000. تك على 5، زوج ب 10 ذني. هلا حبيبي، على ايش قد ذني؟ زوج على 5000. زوج على 5000. 5 زوج. زوج على 5 ذني. لا تنسون اللايك والمتابعة. رحمة على والديك حبيبي. الرافل الزوج على 15,000. هاي الرافل الزوج على 15,000. هلا حبيبي. زوج على 15,000. زوج على 15,000. هاي الرافل. قواك الله اخوي. على ايش قد؟ 8. زوج على 8 ذني التور. زوج على 8000 هاي التور. هاي التور الزوج على 8000. هاي الزواجل عندك هنا على ايش قد؟ على 10. تك ب5، الزوج ب10 هاي الزواجل. والزغاليل ذني؟ الزغار اي بلاش اذا واحد محتاجه. خلوهن جوا الطيور. ايه. عاشتي لك يا طيب، ذني ببلاش مجانا، اللي ياخذ طيور منا ببلاش ياخذهن. تسلم يا ذهب صافي. لأن صفر كله. ذني الزوج ب10، وذني الزوج على 8، وذني كلهن صفر ببلاش. الزوج على 12، والجوازي؟ ذني ب10. جوازي ب10. تمر ب5. تكتب ب5 وتكتب 6. ايه. ذهب صافي ابو تشوني طيب. الله والديك. الزوج على 8، تكتب 4، وذني؟ هذن زوج على 6 قفص. زوج على 6، هي تك ب3، ذني تك ب3 وذني تك ب4. ذني حبيبي ذن الهنداويات ب10، وهاي التك طيره دمكش 8. تسلم يا ذهب صافي. خادم انا خادم. like واشتراك. هلا ورده، هلا حبيبي، منور اخوي ابو تشوني الغالي. هلا حبيبي، منور يا ورده. ابو تشوني شلونك حبيبي؟ الله والديك. تسلم تعبناك. خادم لك. خانه وين الخانة؟ هذا ما طلعت ابو جاسم. ورد لا هاي طلعت ابو تشوني الذهب. طلع like واشتراك. منورين يا طيبين. حبيبي حبيبي حبيبي. على 7، على 7 الزوج ذني. صور راعين، صوره. زوج ب7؟ زوج ب7. زوج ب7. زوج ب7. شينيات وحماميات. المجال. تسلم يا ذهب صافي اخوي. تك على 5 ولا لايج على 40. لا لايج ذني على 40 والزواج التك على 5. ذني ب 40، ذني ب 15 3. تسلم يا غالي. ذني الشوامل ب 40,000 مساويات لو ما مساويات؟ ما مساويات. ذني ب 40,000. شوامل طيره وفحل، زوجهن 40,000. ب 40 وهاي هاي ب 30 الكورنكه وحدها، وذني ب 40 الكمرليات. هاي ب 30 وذني زوجهن 40. بيت ذني ذني ب 20، ذني زوجهن 20. هذا اللي ب 25 بيهم مجال. شلونك العزيز؟ رحمة على والديك حبيبي، الله يسلمك عمو. طول عمرك ربي يوفقك. ليش الرافل؟ الرافل زوجين ب 20. اي زوج ب 20. الرافل الزوج ب 20. وهذا الحناني. الحناني هذا اللي ب 40. تسلم يا غالي. الارفل ايتك ب 10 مو؟ ب 10. ذهب ذهب رحمة على والديك. ذني ملا ذني بيش؟ هذني ب 12. هذول متابعينا الطيبين ربي يحفظهم على الراس شباب، الله يحفظكم قلبي. هلا بالشباب الطيبين. ذني الزواجل زوج على 6، ذني الزواجل ايتك ب3. هذني ب 15. وهاي البلجيكيه 15، هاي وحدها ب 15. وذني ب6. تك ب6؟ لا زوج زوجهن ب6، وهاي ب 15، وذني زوجهن 15. ذني حبيبي على 15، هذني الزوج 15، هذني الزوج 15. مال اخونا الطيب جناي الحمام الزاجل ربي يحفظه. هلا حبيبي عمو منورين، هلا حبيب قلبي، هلا عمو. بيت ذني ب 60 اريد هن وبنهم 60، واذا وحدهم ب 40. اذا واحد ب 40، وحدهم ب 40، ثلاثتهن ب 60. طيره وفحل وياهن بنهن مفوطات. ذني ب 60,000 نهايتهن. بيت ذني 15، ذني ب 15، ذني 20 رصاصة، ذني ب 20، ذني ب 20، وذني ب 15. تسلم يا طيب، رحمة على والديك اخوي. هلا سيد الله يساعدك، شلون اخبارك؟ بيت ذني؟ ذني ب 10، وذني؟ ذني على 15 الزوج. تسلم يا طيب، رحمة على والديك سيد اخوي. على ايش قد؟ على 15 زوج. زوج ب 15,000. عيون حمر. نور حبيبي كرار الذهب، شلون اخبارك؟ ربي يرزقك اخوي. على ايش قد ذني؟ هذني زوج على 15. وذني؟ هذني هم على 15. زوج على 15,000. عمو شلونك حبيبي يا ورده؟ نور حبيبي عمو. زوج على 15,000. ذني الشكريات نفس الشيء. زوج على 15، زوج على 15,000. منورين عمي ربي يحفظكم. على الراس، على الراس. ابو عباس. بيد الريمبو. ذني ب 20. زوج على 20، ب 20، ب 20. زوج على 20. تسلمون يا طيبين ربي يحفظكم. بيت زوج، هذني زوج على 20. والفناجز؟ فناجز الزوج على 7,000. عمو قول حبيبي محتاج شيء يا ورده؟ هذني الزوج على 7، وذني الزوج على 20، وذني زوج على 15,000. تركيبات وشكريات، تركيبات وشكريات. حبيبي ابو تغريد تسلم. زوج على 50,000. حمام ملكي احمر زوج 50,000. بيت زوج حبيب. خلي التك 15. هذا النجام والجوه. تسلم يا ذهب صافي. على ايش قد الغنادير؟ 25. زوج 25، زوج 25. ذني هذني ب 30. زوج 30. هذا استيراد مو؟ الغنادير والكوكتيلات استيراد ذني. هلا حبيبي اخوي، منور يا ورد، منور حبيبي، منور اخوي. هذا 15. زوج 15، هذا الزوج 15 ب 12 والعادي على 12. يعني مو عادي، هذا شكلي وتركيب اخواننا الاعزاء، كله استيراد، هذا مرتب. على ايش قد؟ زوج على 30. طيور حب rainbow، هذني زوج على 30 طيور حب rainbow. هذني على 15، هذني على 15، وذني على 30. تسلم يا غالي، الله يساعدك محمد. شلونك اخوي؟ زوج على 10. هاي الفناجز يما اخونا الطيب محمد الكردي. محمد 25 20 نهايته، زوج على 40. هاي الكناريات نهايتهن. منور حبيب محمد اخوي. بني الزوج على 10 وبني الزوج على 40. طائر الطرقه، هاي طائر الطرقه مال حسن ابو فلاح، الوحدة على 100 وبهن الوحدة على 125 حسب التغريد مالتها والالافه. اكو 100 و125. طائر الطرقه مال حسن ابو فلاح، مال حسن ابو الكناريات. الغالي الله يساعدك اخويا حسن ابو فلاح الغالي. نعم متابعنا الطيب، متابعنا الغالي، نا اخونا عازلين هاي الكناريات مالتهم، موفقين ان شاء الله من يم حسن ابو فلاح. نفس الكليشه اخويا 45 فحل full، الطيرة ب 20000، طيره فحل ب 65 ويا العيش ويا القفص. عاشت ايدك. وصورنا البرة الكناريات مالتك البرة. نعم ربي يرزقك اخويا. حبيبي حمود اخوي الذهب. لا يكون متابع لمحمد TV يستاهل. هاي الكناريات اخواننا الاعزاء، هذني الكناريات عازلين فحل على 45 مع القفص، والنثي على 20. هاي هناك حلو طواير خبر يما اخونا الطيب حسن ابو فلاح. والله انا خادم لك ومتابعينك. حسن كناري مالات الطرقات، هسه راح نصور لكم اياهن ان شاء الله. هاي الكناريات هاي مدروسة للفاصله ان شاء الله، وهذني فوله منها طلعتها لقطوهن اخواننا الطيبين، شايفين الف خير ان شاء الله، كلهن يغردن ان شاء الله، كلهن يغردن. كناريات مال حسن نظاف اخواننا الاعزاء. انا اجيب بس فحل، لا ضمان بيه اخويا، ضمان اسبوع، ما اجيب لا مخلف ولا تعبان ولا هاي، كله فحل كبير، بشرط اذا مو كبير مو قبول. واحد على واحد، واحد رقم واحد بمريدي، اطول كلها درجه. الوحيد اللي يجيب هاي الكميات بسوق مريدي ما شاء الله، ربي يزيد ويبارك. حسن ابو كرار الغالي، والوان يعني متميزة ما شاء الله، الوان مميزة وحلوه. على 45000 الفحل مع القفص، والنثيه ب 20 20000 الطيرة، زوج 65. لك ومتابعينك like ومتابعة، دير بالكم علي جاي يتعب محمد. ذهب حسن ابو فلاح الغالي. فدوى الحلقة. وجبة مال فينيشات وطيور نادرة يما اخونا الطيب ابو ساره، تعالوا له ما يقصر وياكم. عيني هذا ال crazy على ايش قد؟ 20. زوج على 20000، فنجز crazy وفنجز فراشه، زوج على 20000. بالاضافة عنده طائر البندوق، مغرد الافريقي، طائر الموزمبيقي، طائر الحسون، حسون شمالي مالتنا، والحسون الكرماني. هنا على ايش قد؟ زلنا على 100 و 125، 100 و 125. والمتابعين؟ المتابعينك يدللون، ربي يرزقك. وهذا بيش هذا؟ هذا المغرب الافريقي 110، والمتابعينك سهلة. ذهب، ذهب صافي انت اخوي حبيبي انت. ذني هاي فينشات ب 20، زوج على 20، fire finch. حبيبي الغالي هذا الفراوله ب 20، زوج على 20000، فنجس فراوله. هاي النثايه، وهذني الفحل. طيور ما شاء الله بصحة ممتازة يم اخونا الطيب ابو ساره. رقم تليفونه موجود، اتصلوا بيه ما يقصر وياكم. هذا المذبوح على ايش قد اخويا؟ المذبوح 18000، زوج على 18000، حمايات كبار، زوج على 18000، فنجس مذبوح. حبيبي ابو ساره اسال الله ان يرزقك. الله يحفظك. تعالوا له ما يقصر وياكم، وجاية ان شاء الله وجبة مال فينشات حلوة golden ان شاء الله. تجيب لنا شنو تلقى غريب وحلو تجيب لنا اياه. هو جايات ان شاء الله ما تقصر، فناجز جامبو ترتيبات. عاش ايدك اخويا حبيب قلبي. حبيبي جاسم على ايش قد؟ زوج على 13000. وهذا هذا على 7 عادي، هذا عادي على 7000، هذا على 7000. هاي الغنادير حبيبي زوج 25000. استيراد هذا مو كله جاسم؟ استيراد كله. عاش ايدك حبيبي. لن يروحوا زوج على 20000 تركيبات وبيها ال rainbow مستوى ضعيف. زوج على 20000. محل اخونا الطيب جاسم. طيور حب شكري برصاصي زوج على 40000. طيور حب شكري برصاصي انتاج عراقي هذا؟ ان شاء الله انتاج عراقي. تسلم عمو ابو عمار الطيب. زوج على 40000. فيهن مسبع، بيه معقل، بيه لبخ. طائر الجاوة عسلي زوج على 90000. هذا النثاية منين شنهن لو تحله؟ لا كل زوج بلون مخطوط. عاشت ايدك. كل نثية وفحل بلون. هذني اخويا 90؟ زوج على 90000. محل الحج الطيب ابو عمار. تحياتنا لك يا غالي. ليش الحمام الملكي؟ زوج على 20؟ زوج على 20. هذا الرصاصي، الحمام الملكي الرصاصي زوج على 20000. الاحمر والعسلي زوج على 40000. بي احمر وبي عسلي وبي ثلجي. زوج على 40000. بيد دني زوج 40، زوج 40. اي شكري برصاصي وياهم بناتهن. يم اخونا الطيب مالك رقم تليفونه موجود. هذن وياهن افراخن طيور حب شكري برصاصي مسبعات، وياهن افراخن تقريبا العدد 4. الحيميات بعدهن 150 100 يابا 100. الفراوله بيش؟ زوج على 20000. فنجس فراوله زوج على 20000. فنجس فراوله. spice finch، بنجاليات spice finch مو بنغالي هذا. بيش؟ زوج 20، عندي زوج 15، زوج على 20، زوج ب 40، والالمنيوم ب 40 مو؟ spice finch الزوج على 20، 15 finches spice finch الزوج على 20، والملكي على 20 مو؟ والالمنيوم ب 40. تسلم حبيبي مالك. منورة عمو يا ورده، ربي يحفظك يخليك الوالد ان شاء الله. تومر حبيبي الغالي. الله يخليك الله يحفظك. خلصت فلوسك. هلا ورده، هلا هلا حبيبي الدلل اخويا. بيد ذني 20، هذني ب 20، وذني الصفر هنا وبناتهن 35، هذني ب 35. صفر ذني طيره وفحال وياهن بناتهن ب 35000. وين مختلهن ذني؟ ما تقول لي وين مختلهن؟ بيد ذني طيره وفحال وجواهن بيض 125000. ذني 125000. حمام النفاخ. طيور الحب على ايش قد؟ على 12. زوج على 12000. هاي طيور الحب زوج على 12000. والفناجز؟ يعني الجامبو 25، زوج 25000. finches jumbo. وتحياتنا لك يا غالي. رحم الله.